كملنا مع هذه الشبكة دوكا نروحو نديرو لوزوفاج ليه نكتبو فيه 9 سلايد لوزوفاج الصفيق وشنو L'œsophage représente الله يبارك قلنا introduction هو la paroi la portion initiale هو la partie initiale تاع le tube digestif يعني كي نجيو داخلين le tube digestif ندخلو على l'œsophage ايوا اصبروا نجيبو il prend naissance à la partie inférieure du pharynx. Oui, exactement au niveau de C6, la bord inférieure de l'os cricoïde. Le cartilage cricoïde. Je fais tout là, non? C6, le bord inférieur, tu as le cartilage cricoïde. Le cartilage cricoïde. Oui, bien sûr, débouche dans l'estomac au niveau du cardia. لهنا هذه يسموها لو كارديا ومن بعد اللي يقرا الاستوما ويعرفها من سي للسي كريكويد كارديا ومن بعد راح نروحوا لا ستركتور واش راح نقراو فيه بيان سور عنده 5 تونيك مع ان فابل غروسيسمون عنده 5 تونيك اللي هما من لا لوميير حتى نبدلوا لا كولور من لا لوميير حتى لا بيريفيريك عندنا لا ميكوز عندنا لا ميسكولاريس ميكوزي هذا ومن بعد عندنا لا سيميكوز ومن بعد عندنا كامل هذه سي لا ميسكولوز ولا دفونتيس هاي باينه بيسك لوزوفاج قلنا فيه لا دفونتيس بصح في لي زوتر سيغمون واش قلنا كاين لا سيغوز هذيك لو فيي فيسيرال تاع لو بيريتون راح انتور لو تيوب ديجستيف باش يدير لنا لا سيروز صوف فوق البنكريا وشويه من ديودينوم لا بريمير بارتي دوزيام تاع ديودينوم هذوك يكونوا ريترو بيريتوان ولا هذاك خارج البيريتوان وي دوكا نروحو نبداو لا ميكوز قلنا في لا كود ترانسفيرسال كيفاش راح تبان لنا بيان سور فيها ان ايبيثيليوم وكوريون تما شوفوا نفس الترتيب راح اللي قريناه في التيوب ديجستيف برك لا بارتيكولاريتي دو شاك بارتي من هذا لو تيوب تما لوزوفاج واش راح تميزو بي ان كا مازلنا فيها de type épidermoïde, pavimenteux, pluristratifié, non kératinisé. صح لهنا stratifié ماشي pluri. معليش le chorion تكون dermopapillaire une zone superficielle papillaire et une zone profonde contenant des plexus vasculaires nerveuses et des glandes. دوكا نعاودو نرجعو لا زون سوبرفيسيال بابيلير اللي هضرت عليها قبيل سقسات هذيك طفله ما نعرفش شكون ها كاينين لي بابيل في لو تيوب ديجستيف قلنا لا زون بروفون تاع لو غو ولا نو جو بونس با تاع لو غو دونك الاخرين يكونوا شي اسمهم لي فيليفورم بالك عندنا une zone profonde contenant des plexus vasculaires nerveux, des glandes réparties dans la portion supérieure et inférieure du tube, ainsi que des infiltrats lymphoïdes. Voluminité toujours. أي بين هاي الإبيثيليوم نرسم عندنا الإبيثيليوم هذه عندنا لو كوريون ها فيه دي glandes, des plexus et des amas lymphoïdes.
عندنا la muscularis mycosie تكون sans particularité. Sans particularité معناها اللي هنا في هذا لو تيوب ديجستيف في هذا لوزوفاج ما عندهاش حاجات تخصها، يعني راح تكون متكونة من دي فيبر سيلول مسكولير ليس ديسبوزي اون دو بلان الانترن سيركولير و ليكسترن لونجيتودينال. هذا مكان باش يديروا لنا هذيك لي موفمون في لابسوربسيون وفي لا سيكريسيون، ما كانش بارتيكولاريتي. دوكا لا سيميكوز وين قالت renferme des glandes acineuses séromuqueuses réparties sur toute la longueur de l'œsophage. Bien sûr, les glandes acineuses séromuqueuses يكونوا bien sûr toute la longueur de l'œsophage، mais راح يكونوا في la partie semi-muqueuse. هذه الطحكسيان. كي نقول لكم طحكسيان يعني لقيتها من قبل في الليكسيان. شوفها انت إيه. ايه صيح خلاص صيح. صح. انا واش كاين في لي ميساج. لا راه بيا فلو برك الحالة معليش. المرة الجاية إن شاء الله إذا درت أنا وإذا عجبكم الحال يعني نكمل أنا، إذا ما عجبكم شوف واحد يدير لكم. عجبناش. إيه أنت ما تهدرش. عجبنا اسمع، عجبنا غير ما عندك. عجبنا جد هايلة. كملي كملوا لا ميسكيلوز قلنا. ها لا ميسكيلوز شفاو لا ميسكيلوز كوم توت لو ريست دو تيوب ديجستيف. راح تكون لا ميسكيلوز اوزوفاجيان تكون فيها ان كوش انترن سيركولير وكوش اكسترن لونجيتودينال اللي على بالنا بها. بصح لا بارتيكولاريتي تاع هاد لا ميسكيلوز في لوزوفاج لواش راجعه لهذيك لا ناتور دي ميوسيت لي فيبر ميسكولير اللي راهم داخل لا ميسكيلوز راح يكونوا ان فونكسيون دو سيغمون كونسيديري. تما عندنا في لانكار عندنا هذا عندنا ان كار ها هو لوزوفاج باغ اكزومبل عندنا مقسم لأربعة. هذا الان كار سوبيريور وين راح يكونوا ان كار سوبيريور وين يكونوا دي فيبر ميسكولير ستريي. شفاو ستريي معليش المهم راني نكتب وصاي. et forme un anneau macroscopique la bouche de Killian. هذه la bouche de Killian وشنو هي هاد لو فيبر سيركولير هاد لي زانو ماكروسكوبيك اللي هما لي فيبر سيركولير راح يديروا لنا formant le sphincter de la bouche de Killian. هاد لو sphincter قلنا bien sûr la fermeture de la كيفاش نقولوا empêche le reflet de la bole alimentaire للكافيتي buccale puisque راح يكون الفوق. هم لي فالفي اللي كنا نديروهم تقريبا يعني. وي يعني اشفاو ثاني يطيح كوسيان بزاف. هذه لابوش دو كيليان لقيتها بزاف في الكوسيان. اشفاو باللي هي لو رول تاعها كوم ان سفينكتر دير empêche le reflet du bol alimentaire la cavité le pharynx et le cavité buccale. ايوه Oui. Au niveau du deuxième cas supérieur اسمع سمحي لي سقسيك شو انت سفنكتر؟ سفنكتر عساس. ها اوكي يسكر ويفتح. ها اوكي يسكروا ولا يفتحوا بصح لا بليبار تلقاهم يغلقوا. ولو رول برينسيبال امبيش لو ريفلي تاع هذاك لو بول اليمونتير. وشنو السفنكتر هذا هو يسكر وكي ما يخدمش خدمته تفتح الحال. هذا مكان. au niveau du deuxième هنايا cas عندنا ليستوما. هنا هي ليستوما عندنا ثاني انسفنكتر وعندنا انسفنكتر الفوق. وي روجي و
ولا بوش دو غاليان ولا واش اسمها كيليان هذاك بصح روجي انور كيليان. الشفا راهي في لو ديافراغم ماشي او نيفو دو ليستوما. تحت في الديافراغ دو روجي راه شغل هذيك لو ميسكل ديافراغماتيك راه يبعث لنا هذاك لو ميسكل روجي للوزوفاج باش يحكموا ويولي تولي عنده ان رول دو سفينكتر. سي سا Au niveau du deuxième cas supérieur, les fibres économixtes, عندنا strié, mixte, lisse. قلنا les fibres musculaires كاين strié و lisse. تسمى الفوق عندنا يكونوا strié, لتحت mixte, ومن بعد في هادو كامل un tiers, la moitié, un demi inférieur تكون lisse. lisse. علاش ليس بيسكو لهنا لي زاليمون اللي كليناهم يكونوا صاي درنا لهم ريكوفرمون بار لا ميكوس هذاك وما يوليوش يجرحونا تسمى ما كانش هذيك لي زاليمون سوليد هذوك تروح لهم لا سوليديتي وكامل ما يوليوش يجرحوا. الوغ دوكا كملنا مع هذه انا راني حنسبريمي. دوكا نروحو l'adventice. لهنا قلنا l'œsophage تميزو لنا l'adventice est un tissu conjonctif fibreux avec des cellules adipeuses. هو un tissu هذه هي الحاجة اللي تميزو un tissu conjonctif fibreux avec des cellules adipeuses. شفيتو عليها صاي؟ عندي شيما ثاني تاع لوزوفاج نديرها وبعثهم لنا كامل والله حطهم بيبليكاسيون يصير كامل. كيما نقولون ندرسهم ليا برك ما كانوا مجربين انا بالي بيان نحطهم معايا. لا والله غير بيان عجبوني انا صح نورمال. دي كملي وبعد نشوف. دوكا هيستوفيزيولوجي عندنا هيستوفيزيولوجي هذه راح تخص لنا لي كونتراكسيون بيريستالتيك هذو كونتراكسيون يديرهم لا ميسكيلوز قلنا راح يديرها لنا لا كوش انترن سيركولير هي اللي راح دير لنا هاد لا كونتراكسيون contribue au transport rapide du bol alimentaire كيما درناهم في لاورت هذيك أنور فكرني فيها كامل كان لاورت يدير لنا هذيك لو سيستيم تاع يجيب لنا لو سون يتعمر وبعد يزيد شغل كاين في لا باروا كامل كاينين دي بومب كيما فالسالفا جو بونس. نعم ماشي هذا نو يفيدو ويكربيرغ ولا واحد اسمه يبدا بدبلو ستيل هكذا ديلاتاسيون حاجه هكذا ممكن المهم كيما نقولوا هو اللي يدير الكونتراكسيون باش يخلي لو بول داليمون يخلي الدم يفوت وهنا عندنا لو بول داليمون يفوت هكذا راح اسمها. اذا لقيت له شي مال هنا دوك نبعثها لكم. عندنا لا سيكريسيون مش ويسبرغ تاع الاخرى تاع لي نيرفاسيون هذيك لي نيرفاسيون ويسبرغ مش مشكل. دوكا لي سيكريسيون ميكوز هضرنا نكملوا نهضروا في الميسكيلوز ومن بعد نروحوا لا سيكريسيون. لو تونيس دو لا ميسكيلوز واش هي لو تونيس؟ هذه هي لا بارتي انفيريور دو لوزوفاج في لا ميسكيلوز راح دير لنا empêche le reflet du contenu gastrique يعني l'estomac dans l'œsophage. هذه le tonus de la musculeuse. Donc quand on les sécrétions muqueuses contribuent à la lubrification de la surface muqueuse lors du passage des aliments solides. كما قلت لكم قبل علاش la moitié inférieure حتكون lisse والأخرى striée. Donc, les aliments
à cuire dans l'œsophage une température proche de celle de l'organisme. يعني les aliments اللي راح ناكلوهم راح تكون عندهم une température proche de celle de l'organisme. يعني la température des aliments في l'œsophage راح تكون نفسها هي اللي في l'organisme. 37 oui. دوكا نروحو كملنا مع الأوزوفاج ساهل بزاف. في لي كوسيان واش راح يلعبوا دوكا نشوفوا لي كوسيان وعرفوا واش كاين. واش عندنا عندنا لوزوفاج. اذا حبيتوا نعاود نبعث لكم هذا لي كويز هكذا كيما تحبوا. عندنا لا بوش دو كيليان هذا au niveau de l'œsophage. وين لقيناها؟ forme un anneau de macroscopie situé dans. وين لقينا لا بوش دو كيليان؟ deuxième quart supérieur. هنا الفوق ها كلامي تما واش وين راح نحدو في لو بروميي. ها هو ثاني هذه البروميي سوبيريور. وبعد راح نكملوا كامل لا بروبوزيسيون. قلنا est constitué essentiellement de fibres musculaires mixtes. Non. والله D essentiellement de fibres musculaires lisses striées. كانوا اونجون كانوا هكذا ستري Oui, كانوا اونجون striées. Oui. وبعد كاين ميكست ومن بعد في التحت كامل كانت ليس. بعد ليس. Oui, le premier quart supérieur est constitué essentiellement de fibres musculaires striées. Donc راح نشوفوا مع هذا. Comparons la structure de la paroi du tiers supérieur de l'œsophage. راح نشوفوا le tiers supérieur de l'œsophage à celle de la paroi de son tiers inférieur. باش نعرفوا كيفاش راح نفرقوا ما بين هذا لو تيير سوبيريور ولو تيير انفيريور. لو تيير سوبيريور باش نلقاو فيه un chorion glandulaire et musculature lisse, chorion glandulaire et musculature striée en mixte. Oui. Voilà, aglandulaire, musculature mixte et adventice. Voilà, chorion glandulaire, musculature lisse et adventice. منهم فيهم باش تعرفوا اول حاجه تكونوا متاكدين منها. واش نعرفوا بلي لو تيير سوبيريور راح يكون سوا ستريي سوا ميكس. دونك هي بي اس سي. هيا زيدوا شوفوا اللي الشات. يا فيه دي غلاند يا فيه دي غلاند سوبيريور. لا ماشي دي، ماشي ليس اصلا جايه في لا مواتي انفيريور. دي ما كانش ليس ما كانش. دونك بي برك بي اللي دونك يكون غلاندولار يا اغلاندولار. حتكون غلاندولار. صافي لا غلاند هي فيها لي غلاند صافي لي اغلاندولار مش ذاكر لك اذا سي غير في الاخرى كاين قال لك اغلاندولار ميسكولار ادفانتيس. واش تفكرنا قلت لكم باللي لو كوريون كامل لو كوريون فيه لي غلاند فيه لي بلكسوس نيرفوز فاسكولير فيه لي زيت خانيفولي. دونك سي بي. وي كملنا مبروك علينا مبروك. بارك الله فيكم وبيجزيكم. امين ان شاء الله يا ربي.